السلام عليكم، رجعنا لكم فيديو جديد من تكملة حلقة الرحلة تاعت النور. طبعا احنا الحين حنركب السفينة، وخليكم معنا ومشاهدة ممتعة، ولا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس. طبعا حنزلكم اكثر من فيديو زي ما قلت لكم بالفيديو اللي قبل، اللي بيتابع قناتي حيلاقي عليها الفيديو. طبعا الحين حصور لكم كمان فيديو ومشاهدة ممتعة. هي سبحان الله شرمدي والله في حاجة. ولي مي حيسوي لها بالعربي. وقف يا غطي وجهك عينيكي. بتطلع يمين وشمال، طلع يمين وشمال عشان والله لا يموت. مش هيقدر يطلع. متعذب والله. مالكم بترجعوا في واحدة على اليوتيوب، في واحدة تنزل على اليوتيوب. نعم قوم ايدك دايما. نعم ضل عدل هيك
نعمل تنزل. طبعا الحين خلصنا من هذا السفينة، وبآخر الفيديو بنقولكم لا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس، ولا تنسوا سلسلة الفيديوهات الضالة، ومع السلامة.